أين بقية الله أين بقية الله أين بقية الله الا که راز خدایی خدا کند که بیایی خدا کند خدا کند که بیایی خدا کند خدا کند تو نور غیر نوایی خدا کند که بیایی خدا کند خدا کند که بیایی خدا خدا کند شب فراق تو جانم خدا کند به سرایت سراید و تو براییم خدا که بیایی الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد النبی و آله و سلم تسلیما اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أولياءك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شرطت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنية وزخرفها وزبرجها فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل وهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة لك والوسيلة إلى رضوانك فبعد أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها وبعض أملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا وبزيرا وبعض أولدته من غيره آتيت البينات وأيدته بروح القدس وكل شرعت له شريعة ونجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك
وحجة على عبادك ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى إلى أن انتهيت إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله فكان كمن تجبته سيد من خلقته وصفوة من اصطفيته وأفضل من اجتبيته وأكرم من اعتمدته قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك وأوتعته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وأرجت به إلى سمائك وأرجت بروحه إلى سمائك وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك ثم نسرته بالروح وأففته بجبريل وميكائيل والمسممين من ملائكتك وبعثته أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن ببأته مببع صدق من أهله وجعلت له ولهم أفضل بيت وذا للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيها آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت وسألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام علي بن أبي طالب صلواتك عليهما وآلهما هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي وأن كنت اللهم والي من والى وعادي من عادى وانصر من نصر واخذل من خذل وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره
وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى وأهله مهل هارون من موسى فقال أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي فزوجه ابنته سيدة نساء العالمين وأهل له من مسجده ما خلل وسد الأبواب إلا بابا ثم أوداه علما وحكمة فقال أنا مدينة وعلي بابا فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها ثم قال أنت أخي وبسي ووارثي لخمك من لخمي ودمك وسلمك سلمي وحربك حربي والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالت لحمي ودمي وأنت غدا على الأرض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي وشيعتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة فهم جيراني ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبق بغرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يهدو هدو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأبيد ولا تأخذه في الله لومة لائم قد وتر فيه سناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودى قلوبهم أهقادا بدريا وخيبرية وهنيريا وغيرهن فذبت على غداوته وكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والغاستين والمارقين ولما قضى نهبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله فلا دين بعد الهادي والأمة مسرة على مقتهم واجتمعت على قتيعة رحمهم وإقصاء ولدهم إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبيا فقتل من قتل
وأغسي من أغسي وجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله بعده وهو العزيز الحكيم فعلى الأتائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليه وآله فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادمون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الصالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله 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 التي لا تخلو من العترة الهادية أين المعد لقتل بالغلوان أين المنتظر لإقامة الأمت بالإباج أين المرتجى لإزالة الجور بالعدوان أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب بحدوده أين مهيي معالم الدين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين هادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين حاسد فروع الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين قاتل أبائل الكذب والافتراء أين مبيد اللوتات والمردات أين مستأصل أهل العناد والتذليل والإلغاد أين معز الأولياء
ومذل العدا. أين جامع الكلمة على التقوى؟ أين باب الله الذي منه يؤتى؟ أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء؟ أين السبب المتصل بين الأرض والسماء؟ أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل السلام والرضا؟ أين الطالب بذبول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ آقای من کی میاد انتقام جد مظلوم و غریبت حسین علیه السلام رو بگیری آقا یا ابن الحسن؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين المنصور على من اعتدى عليه وافترى؟ أين المذتر الذي يجاب إذا دافدش بشم؟ أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى؟ أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراء وابن فاطمة الكبرى وأبي أنت وأمي ونفسي لك الوقاء والهمام؟ يا ابن السادة المقربين، يا ابن النجباء الأكرمين، يا ابن الهداة المهديين، يا ابن الخيرة المؤدبين، يا ابن الغطارفة الأنجبين، يا ابن الأتائب المتغرين، يا ابن الخضارمة المنتجبين، يا ابن القواقمة الأكرمين، يا ابن البدور المنيبة، يا ابن السرج المذيع، يا ابن الشعب الثاقبة، يا ابن الأنجم الزاهرة، يا ابن السبل الواضحة، يا ابن الأعلام اللاهرة، يا ابن العلوم الكاملة، يا ابن السنن المشهورة، يا ابن المعالم المأثورة، يا ابن المعجزات الموجودة، يا ابن الدلائل المشهودة، يا ابن الصراط المستقيم، يا ابن النبأ العظيم، يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم، يا ابن الآيات والبينات، يا ابن الدلائل الظاهرات، يا ابن البراهين الواضحات الباهرات، يا ابن الحجج البالغات، يا ابن النعم السابقات، يا ابن طه والمنكمات، يا ابن ياسين والذاريات، يا ابن التور والعاديات، يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، دنوا واقترابا من العلي الأعلى، ليت شعری این استقرت بک النبات، ای کاش میدونستم کجایی، بل اگر ننتقل كأوثرا ابرد و هم غیرها هم بیتما، عزیز علی ان ارى الخلق فلا ترى، برام سخت مردم رو ببینم تو رو نبینم. يا ابن الحسن ولا اسمع لك عسيسا ولا نجوا، برام سخت از تو صدایی نشنوم آقا جانم، عزیز علی
انتهیت بکدون البلوا برام سخته ببینم بلاها دور تو رو گرفتن من سالم باشم آقا ولا ینالک منی ضجیج ولا شکواب به نفسی جانم بفداد من مغیب لم یخلو الله اگه در پرده غیبتی از ما دور نیستی آقا به نفسی انت بالناز ما نزلنا به نفسی انت امنیت شاقیت منا من مؤمن و مؤمنة ذکرا فنا به نفسی انت من عقید لا يصاب به نفسی انت من افیل مجن لا یجارا به نفسی انت من تلاد نعم لا تضاب به نفسی انت من نصیب شرف لا یصاب الامت عارفی که یا مولا مولای من تا کی سرگردون باشیم آقا و الامت و ای خطاب نصف فیک و ای نجواب عزیز علی ان اجاب دونک و آقا برام سخت جواب از غیر تو بگیرم آقای من عزیز علی ان یبکی که یخذلک الورا عزیز علی ان یجری علیک دونهم ماجرا هل من معین فوطیل مول عویل والبکا هل من جزوع فوساند جزت اذا خلا هل قضیت عین فساعدت عینی علی القضا هل الیک یبن احمد سبیل فتلقا هل یتصل یومنا منک بغدی فنغدا متى نرد منائلک النبیت فنروا متى ننتفع من عذب ماک فقد طال الصدا متى نغادیک و نرابوک فنغر عینا متى ترانا و نراک وقد نشرت لواء النصر ترا اترانا نعف بك وانت توم الملأ وقد ملأت الارض عدلا زمین از عدل و داد پر شده و عدت اعدا کبانا و عقابا و برتلو تات و جدت الحق و قطعت دابر المتکبرین و اجتثثت وصول الظالمین و نحن نقول الحمد لله رب العالمین اللهم انت کشاف الکرب والبلوى و الیک استعدی فعندک العدوى و انت رب الاخرة و الدنیا فاغث یا غیاثا فاغث یا غیاثا فاغث یا غیاثا وعیدک المبتلا وارهی سیده یا شدید القوا وازلنه بالعصا والجوا وبرد غلیل
يا من على العرش استوى ومن إليه الرجى والمنتهى اللهم ونحن عبيدك التائبون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا عصمة وملاذا وأقمته لنا قواما وماذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغوا منا تحية وسلاما فزدنا بذلك يا رب إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك يا وأمامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البر وعليه أفضل وأكمل وأتم بعد وما أكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لمدها اللهم باقم بالحق وأدذ بالباطل وأدل به أولياءك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه وجعلنا ممن يأخذ برجزتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليك والاجتهاد في طاعته واجتناب معصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعاءنا به مستجابا خدایا دعای ما رو به وجود امام زمان مستجاب کن وجعل ارزاقنا به مبسوطا خدایا رزق و روزی مادی و معنوی ما رو به امام زمانمون گسترش بده و همومنا به مکفیت هم و غممون رو کفایت کن خدا و هوای جنابهی مقضیت با دست با کفایت امام زمانمون حاجاتمون رو برآور و اقبل الینا به وجه کل کریم و قبل تقربنا الیک و انظر الینا نظرة الرحیمة نستکمل بالکرامة عندك ثم لا تصرف عنا بجودك واسقنا من عود جده صلى الله عليه وآله بكاسه وبيده ريا ربيا هنيئا صائغا لا دمع بعده يا أرحم الراحمين.